نبداو بتمرين ديال النظمات. النظمة اشنا هي؟ النظمة هي واحد معادلتين بمجهولين اللي كتكون فيهم إكس و إيكغيك. إذا عندنا إكس ناقص 5 إيكغيك تساوي ناقص 1، وعندنا 3 إكس ناقص 4 إيكغيك تساوي 8. نتبعو التمرين. إذا هذه نظمة كتسمى، هنا كاين المعادلة الأولى والمعادلة الثانية، هنا المجهول الأول والمجهول الثاني، يعني إكس هو المجهول الأول و إيكغيك هو المجهول الثاني. إذا بغينا نديرو الحل ديال هاد النظمة كاينين ثلاثة طرق. كاين الطريقة الأولى طريقة التعويض، هي اللي غنديرو دابا. كاين الطريقة الثانية الطريقة التآلفية، كاين اللي يعز عليه يخدم بالطريقة التعويض وكاين اللي يعز عليه يخدم بالطريقة التآلفية. هادوك تخدم بهم في الامتحان كما بغيتي، واحدة فيهم. وكاين الطريقة الثالثة كتسمى الحل المبياني للنظمة، ولكن هذه قليل فين يعطوها لكم، من بعد نحاولو نديروها حتى ديرو الدراسة ديال معادلة المستقيم اللي تقدروا تخدموا بهذيك الطريقة ديال الحل المبياني للنظمة. إذا نحاول ندير معكم هاد النظمة بطريقة التعويض، ومن بعد نشوفو شي نظمة أخرى ونديروها بالطريقة التآلفية. إذا نبداو. إذا أول حاجة طريقة التعويض، يعني كنشدو هاد إكس كنحاولو نخرجوها بدلالة إيكغيك، كنخلوها بحال هاك. إذا عندنا إكس كنشدو هادي اللي فيها إيكغيك كندوزو عليه، إذا تساوي ناقص 1، وهاد ناقص 5 إيكغيك كندوزو للجهة الأخرى كتولي زايد 5 إيكغيك. إذا اش درت؟ ناقص 5 إيكغيك دوزتها حدا ناقص 1، كانت سالبة ولات موجبة، وهادي منغيروهاش. هادي المرحلة الأولى. المرحلة الأولى كنشدو هاد ناقص 5 إيكغيك ندوزوها للجهة الأخرى. المرحلة الثانية كنشدو هاد إكس، مكتبقاش هاد إكس، كنشدو نعوضوها بهاد القيمة ديال هادي، وهاد إكس راه هي هادي، يعني كنشد هاد الشي اللي لقيت ديال إكس وكنعوضو هنا. لاحظتو هاد الشي اللي لقيت هنا القيمة ديال إكس، الشي اللي لقيت هنا ونعوضو هنا. هانتوما غتبعو. إذا نكمل ديما هاد السطر ديما نخلوه منغيروش، لقيناه يبقى عندنا. دابا عندنا 3 في إكس، وهاد إكس قلنا غنديرو بلاصتها هادي، إذا غنديرو قوس ناقص 1 زائد 5 إيكغيك. اش كاين حدا؟ ناقص 4 إيكغيك تساوي 8. مزيان. نحاولو هذا ديما نخلوه منغيروش. هنا نحاولو نديرو نضرب هادي في هادي وهادي في هادي. إذا 3 في ناقص 1 هي ناقص 3، 3 في 5 هي 15 إيكغيك، ناقص 4 إيكغيك تساوي 8. نكمل ديما السطر الأول منغيروش. إذا هنا شكون اللي غيتحسبو؟ غتحسب هادي مع هادي لأنو عند إيكغيك. إذا وهاد ناقص 3 غدوز للجهة الأخرى، إذا اش غتولي؟ غتولي 8، وهاد ناقص 3 شتي إلا دازت للجهة الأخرى كتولي زايد 3. اش غيبقى لينا؟ غيبقى لينا 15 إيكغيك ناقص 4 إيكغيك، هادو بحال بحال نخلوهم، وهاد ناقص 3 ندوزوها للجهة الأخرى كتولي زايد 3. نكملو.
إذا إكس زائد 5 إيكغيك تساوي 15. هنا عندنا إيكغيك ولا إيكغيك، نحتفظو في إيكغيك. 15 ناقص 4 هي 11 تساوي 8 زائد 3 11. إذا نكمل إكس تساوي ناقص 1 زائد 5 إيكغيك. إذا هنا إيكغيك تساوي 11. هنا كيولي هنا ضرب غيولي قسمة، يعني هاد 11 غتولي تحت من هاد 11 باش نلقاو إيكغيك. إذا على 11 على 11 هي 1. اش لقينا؟ لقينا إيكغيك تساوي 1. لقينا إيكغيك تساوي 1 ياك. إذا هاد إيكغيك تساوي 1 غنعوضوها هنا باش نحسب إكس. إذا باش نحسب هاد إكس غنعوض هاد القيمة 1 في هاد البلاصة. إذا غندير إكس تساوي ناقص 1 زائد 5 فاش في إيكغيك، وإيكغيك شحال لقينا؟ في 1. إذا إكس تساوي ناقص 1 زائد 5 في 1 هي 5. إذا ناقص 1 زائد 5 هي 4. إذا اش لقينا؟ لقينا إكس تساوي 4 ولقينا إيكغيك تساوي 1. إذا اش كنقولو؟ الزوج كنصبو ديما من هنا إكس. إكس شحال لقينا؟ 4 وندير نقطة فاصلة، وإيكغيك شحال لقينا؟ لقينا 1. غنقولو الزوج 4 1 هو حل النظمة. الزوج 4 1 هو حل النظمة. من بعد نشوفو الطريقة التعرفية. نكملو على النظمات. دابا غندير واحد النظمة ولكن غنديرو ليها الحل بالطريقة التعالفية. إذا عندنا النظمة عندنا 3 إكس ناقص 2 إيكغيك تساوي 9، وعندنا 2 إكس ناقص 6 إيكغيك تساوي ناقص 8. إذا عندنا معادلتين، كلنا شلنا طريقة التعويض. دابا غنشوفو الطريقة التعرفية. بالنسبة للطريقة التعرفية كنحاولو نركزو على هاد العددين 3 و2، هذا وهذا 3 و2. يعني هنا بحال الطريقة ديال توحيد المقامات. شنو هو المقام واحد بيناتهم؟ هو 3 في 2. إذا 3 في 2 هو 6. إذا غنضربو هادشي كلشي غنضربو في 2 وغنضربو هادشي كلشي في 3. عقلتو على هاد القضية ديال توحيد المقامات، يعني باش يولي عندنا بحال المقام واحد. 3 في 2 هي 6. غنضربو هادي في 2 وهادي نضربوها في 3. إذا غنضربو كلشي هادشي في 2 وهادشي كلشي في 3. إذا اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا نظمة أخرى. إذا 2 إلا ضربنا في 3 غتولي 6 إكس. 2 إلا ضربنا في 2 إيكغيك غتولي 4 إيكغيك، وهنا كاينة ناقص تساوي 2 في 9 18. دابا 3 غنضربو عاوتاني هنا. 3 في 2 إكس هي 6 إكس. 3 في 6 18 إيكغيك، ونديرو ناقص تساوي 3 في 8 24، وعندنا هنا ناقص. هاد المرحلة هي أول حاجة خصكم تفهموها. هنا من بعد كنديرو عملية طرح. ولا بغيتو تجيكم ساهلة نقدرو نديرو بطريقة أخرى.
ماشي طريقة أخرى ولكن نسهلوها. يعني غنضربو هنا مثلا المقام 1، هنا عندنا 3 وهنا 2، قلنا المقام 1 هو 6، نضربو هادي في 2 وهادي في 3، ولكن من الأحسن مثلا نضربو هادي في 2 وهادي نضربوها في -3 باش عوض نديرو عملية الطرح ما بيناتهم، نديرو عملية الجمع. عوض عملية الطرح كنديرو عملية الجمع كتجي ساهلة. إذن هنا ناقص، إذن هادشي كلشي غيتغير. إذن نعاودو من جديد. إذن قلنا 3 في 2 هي 6، ولكن ولات عندنا ناقص، إذن غتولي هنا ناقص. 3 في 6 هي 18، ولكن ناقص والناقص يعطينا هنا زايد. 3 في 8 هي 24، والناقص يعطينا زايد. إذن هنا مبقى والو، مبقاش هنايا ناقص. دابا هنا ما بيناتهم غنديرو عملية الجمع. يعني غنجمعو هادي مع هادي تساوي هادي مع هادي. إذن عندنا 6x ناقص 4y زائد ناقص 6x زائد 18y تساوي 18 زائد 24. إذن اش درنا؟ قلنا شدينا هادي زائد هادي وتا هادي نزيدوها لهادي. إذن لاحظتو نعاود، هنا ضربنا في 2 وهنا ضربنا في -3 باش نديرو عملية الجمع. كون ضربنا غير في 3 وهنا في 2 غنديرو هنا عملية الطرح. نكمل. إذن هنا 6x ناقص 6x. إذن هادي غتمشي مع هادي، ديما كتمشي إكس. كاع هذاك الشي لي كيكون فيهم إكس كيمشيو، كيبقاو عندنا لي فيهم إيكغيك. إذن دائما هادي غتمشي، اش غتبقى؟ ناقص 4y زائد 18y تساوي 18 زائد 24 هي 42. هنا عندنا إيكغيك كنحطو إيكغيك. قلنا كنديرو الطريقة هي ناقص 4 زائد 18. ناقص 4 زائد 18 غنديرو الطرح، يعني 18 ناقص 4 هي 14، والناقص هاد الصغير يعني ما نديروش ناقص، كون كان عدد كبير غنديرو ناقص تساوي 42. إذن إيكغيك تساوي 42 نقسمو على 14 تساوي 3. لا اختزلنا أو لا قسمنا غنلقاو 3. إذن لقينا إيكغيك تساوي 3. دابا بعد لقينا هاد إيكغيك تساوي 3 فغنحطوها، غندوزوها في وحدة فيهم هادوك الأولين، غنجيبوها هنا ولا نجيبوها هنا، نختارو في هادو الأولين. إذن هاد إيكغيك لقينا حنا دابا تساوي 3، إما غنخدمو بها هنا ولا نخدمو بها هنا. غنختارو مثلا الأولى. اش عندنا؟ نعاودو هاد الأولى اللي باقي ما بدلناهاش. إذن غنديرو 3x ناقص 2 إيكغيك، ولكن إيكغيك شحال لقيناه؟ لقينا إيكغيك 3. إذن ناقص 2 في 3 تساوي اش؟ 9. إذن عندنا 3x ناقص 2 في 3 6 تساوي 9. اش ولات عندنا حنا دابا؟ معادلة اللي كنعرفو. إذن 3x تساوي 9 ناقص 6 تولي زائد 6. إذن 3x تساوي 9 زائد 6 15. x تساوي 15، هنا غتولي مقسمة على 3 هي 5، يعني x تساوي 5. إذن اش لقينا؟ لقينا هاد جوج، لقينا هادي، لقينا هادي، لقينا x تساوي 5 و y تساوي 3. يعني نقولو الزوج كمزودين ب x هي الأولى نحطوها هنا 5 نقطة فاصلة وندوزو إيكغيك. 3 هو حل النظمة. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الطريقة، وهاد الطريقة راه سهل من ديال التعويض حيت ما كيكونش فيها الأخطاء بزاف.